السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب. في المحاضرة السابقة أخذنا ال IV fluids types of fluids وعرفنا الفروقات بين كل نوع. بقى سؤال مهم جدا وهو كيفية إعطاء هذه السوائل للمريض. محاضرتنا اليوم إن شاء الله حتجاوب على هذا السؤال. عنوان المحاضرة هو ال Intravenous Infusion. كتعريف the infusion of fluid directly into vein when the patient unable to take fluid، يعني هو عبارة عن إعطاء السوائل مباشرة للوريد عندما يكون المريض غير قادر على أخذ السوائل بطريقة أخرى. يعني بالمختصر المفيد أني أعطي السوائل للمريض عن طريق الوريد، عن طريق ال IV line. الإكويبمنت اللي يحتاجها بهاي العملية: أولاً الفلويدز أنواع، عندنا نورمال سلاين، عندنا ديكستروز، اندرينجر، لاكتيت. ثانياً الكانيولا، والكانيولا بها أحجام مختلفة مثل ما أمامكم. الانفيوجن سيت مثل ما واضحة أمامكم بالصورة، هذه تسمى بالانفيوجن سيت. التورنيكيت هذا شكلها. الكوتون. الألكوهول أستخدمه بالاسترلايزيشن. procedures طريقة إجراء عملية Intravenous Infusion. أولاً introduce yourself to the patient، لازم تعرف نفسك للمريض. wash your hands، تغسل إيدك وتعقمها. ثانياً explain the procedure to the patient، لازم توضح طريقة إجراء العملية للمريض. ثلاثة take the consent، تأخذ الموافقة من المريض. رابعاً prepare your equipment، لازم تحضر الأدوات اللي تستخدمها وهي ما ذكرناها قبل طلاب: الكانيولا، الفلويد، التورنيكيت، الكوتون، الألكوهول. خامساً use tourniquet 10 to 12 cm above insertion site، يعني أنا أحدد المكان اللي راح أخلي بيه أو أدخل بيه الكانيولا، وتقريباً مسافة 10 سنتيم 12 سنتيم فوقه حأشد التورنيكيت. 6 sterilization of insertion site، أعقم المكان اللي حدخل بيه الكانيولا. 7 entering كانيولا، يعني أدخل الكانيولا بالآي بي لاين. زين. 8 طلاب connect the infusion set to the IV line and air remove by allow the fluid out tube. طلاب النقطة الثامنة أربط الانفيوجن سيت بالاي بي لاين، يعني أربط الانفيوجن سيت بالكانيولا اللي شكلتها بالفين الموجود عند المريض. زين، اكو فد مشكلة طلاب، التيوب الموجود في الانفيوجن سيت يحتوي على هواء، هذا الهواء ما يصير يدخل بالفين بالوريد، فشلون اتخلص من عنده؟ اتخلص من عنده عن طريق افتح فد عتلة معينة موجودة بالانفيوجن سيت، فمن احرك هاي العتلة راح تنزل السوائل من البطل اللي يحتوي على النورمال سلاين، يحتوي على الديكستروز، راح تنزل هاي السوائل بالتيوب، تنزل بالتيوب بالصوندة إلى أن تتسرب بالخارج. من تتسرب بالخارج بهاي الطريقة أنا تخلصت من الإير الموجود داخل التيوب. تاسعاً طلاب start infusion with fluids. بعد ما ربطت الانفيوجن سيت بالاي في لاين أبدي infusion with fluids، يعني أبدي بإعطاء السوائل للمريض. 10 observe the site of injected cannula، ألاحظ مكان الكانيولا إذا صار بيه redness، إذا صار بيه swelling لازم أنتبه. 11 document the procedure، لازم أسجل كل البروسيجر اللي سويتها للمريض. طلاب هذا الفيديو هو ملخص للبروسيجر of intravenous infusion. أول شي لازم يكون موجود المريض، وبعد ما سويت introduce myself to the patient and wash my hand and explain the procedure and take the consent. الخطوة الرابعة اللي هي prepare my equipment اللي هي أمامكم بالصورة، اللي هي هاي equipment اللي لازم أنا أحضرها قبل لا أسوي عملية intravenous infusion. طلاب فقرة مهمة، لازم أتأكد إنه الأدوات اللي أنا أستخدمها تكون صالحة، يعني ما تكون expired. شو أتأكد من المعلومات من تفاصيلها؟ فتح علبة مال الانفيوجن سيت،
يتأكد منها تشتغل صح أو لا. هاي العتلة اللي ذكرتها قبل شوية، هذا التيوب اللي يحتوي على الهواء، هذا الفلويد اللي هو normal saline. يتأكد من تاريخه حتى ما يكون expire. بعد ما أتأكد من عنده يخليه بالاي بي ستاند بهاي الطريقة. يحرك العتلة بطريقة معينة بحيث يفتحها، يخلي الفلويد تتسرب من البوتل للتيوب حتى يزيل شكو هواء موجود داخل التيوب. بهاي الطريقة يدخلها. يدفعها داخل البوتل. راح تبدي الدروبس أو normal saline تنزل داخل التيوب. يحرك العتلة حتى يتخلص من شكو هواء موجود داخل التيوب. يبدي الفلويد يتسرب من داخل إلى الخارج، عفوا. بعد ذلك راح يربط الانفيوجن سيت، يربطها بالاي في لاين للمريض مثل ما واضح امامكم. يربطها بهذه الطريقة. ربط الانفيوجن سيت بالكانولا اللي موجودة داخل الفين.